ما بين كهوف تاسيل وتاريخ هيروديت، هل تاريخ الحضارة البشرية كما نعرفه اليوم؟ إن من أخطر الأمور التي قد تضلل الباحث في أمر ما هي تلك المرتبطة بالفكرة المسبقة الموجودة أصلاً في تفكير واعتقاد الباحث، ولأنها أصبحت من المسلمات فإنها تجعل الباحث يبذل كل جهده لمعرفة حقيقة ما دون أن يدرك بأن الفكرة المسبقة ستكون بمثابة قوة شد تجذبه لمركز دائرة الفكرة المسبقة لديه، وأن كل جهده واجتهاده واستنتاجاته لن تكون بعيدة عن محيط تلك الدائرة. إذن فكارثية النتائج التي سيتوصل إليها ذلك الباحث ستضلل البشرية عقوداً إن لم نقل قرونا من الزمان. ولعل أحد أبرز وأهم مسائل البحث هي تلك المرتبطة بتاريخ الحضارات البشرية القديمة وبداية قيام حضارة في تاريخ البشر، حيث يعتبر المؤرخون بأن تاريخ العالم قصة درامية بدأت قبل حوالي 5500 عام عندما تم اختراع الكتابة، وهي قصة تحاول تتبع التطور البشري منذ الحضارات الأولى وحتى عصر الفضاء. رغم أن البشر عاشوا على هذه اليابسة منذ حوالي 2,000,000 سنة تقريبا كما يقول بعض العلماء، إلا أن تاريخ العالم لم يبدأ إلا منذ حوالي 5500 عام في بلاد ما بين الرافدين مع اختراع الكتابة. والكتابة منذ بدايتها نحو 3500 قبل الميلاد كانت الوسيلة الوحيدة لمعرفة ما كتبه البشر عن أنفسهم وحياتهم وحضاراتهم. لذلك يسمي علماء الآثار الفترة التي سبقت معرفة الإنسان للكتابة بعصور ما قبل التاريخ. ولعل أقدم مرجع للتاريخ البشري هو كتاب تاريخ هيروديت، الذي يعد من الأعمال الأولى في التاريخ في الأدب الغربي، وقد كتب بين عامي 420 و450 قبل الميلاد باللهجة الأيونية للغة الإغريقية، حيث وثق هذا الكتاب العادات والسياسات والجغرافيا والصراعات القديمة في العديد من الثقافات في منطقة البحر المتوسط وغرب آسيا في تلك الفترة. ومع التقدم في العلم ووسائل البحث استطاع علماء الآثار حساب الفترة الزمنية لكثير من النقوش والآثار التي اكتشفت بين الحين والآخر هنا أو هناك، ولكن نتائج بعض تلك الاكتشافات خالفت كل ما هو متعارف ومسلم به عن البدايات الأولى لقيام حضارة بشرية. سنستعرض معكم في هذا الجزء اكتشافاً أثرياً وضع المختصين وعلماء الآثار والحضارات القديمة في حيرة من أمرهم، لأنه ينسف كل الافتراضات التي تذهب إلى أن أقدم حضارة بشرية قامت في 5500 قبل الميلاد. إنها كهوف تاسيل أو تاسيل بالجزائر. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. تعتبر نقوش كهوف تاسيل أحد الألغاز التي لا تزال تحير الكثير من العلماء المتخصصين في الحضارات والآثار القديمة. تقع كهوف تاسيل في صحراء جانت في الجنوب الشرقي للجزائر، وهي عبارة عن مجموعة من تشكيلات الصخور البركانية والرملية الغريبة الشكل تسمى الغابات الحجرية. وأهم ما يميز هذه الكهوف وأكثرها غرابة هو مجموعة من النقوش وجدت مرسومة على جدرانها تمثل حياة كاملة لحضارة قديمة يعود تاريخها حسب آراء المتخصصين إلى نحو 30,000 عام، لكنها تصور الحاضر بتفاصيله إلى الحد الذي جعل العلماء المتخصصين يتساءلون كيف أن خيال هؤلاء السكان القدامى رسم ما هو في المستقبل البعيد جدا، ولأي غرض. يرجع اكتشاف كهوف تاسيل التي تعد من أهم الاكتشافات الأثرية في العصر الحديث إلى الرحالة الفرنسي برنان، ففي عام 1938 للميلاد قام الرحالة برحلة قطع خلالها الحدود الجزائرية الليبية، ولفتت انتباهه مجموعة من الكهوف التي أثارت فضوله لاكتشافها.
فوجد بداخلها نقوشا ورسوما غريبة وعجيبة لمخلوقات بشرية تطير في السماء مرتدية ما يشبه أجهزة الطيران، ونقوشا لسفن ورواد فضاء، ولرجال ونساء يرتدون ثيابا حديثة كالتي نرتديها في الزمن الحاضر، ورسوما لرجال يرتدون معدات رياضة الغطس، وآخرين يجرون أجساما أسطوانية غامضة، ومراسم وطقوس دينية وبعض الآلهة القديمة، والعديد من صور الحيوانات المألوفة والغريبة كالأبقار والخيول والفيلة والزرافات تعيش وسط مروج ضخمة وأنهار وحدائق، ما يدل على أن منطقة الصحراء كانت مليئة بالحياة في الماضي البعيد. كان لهذا الاكتشاف وقع كبير أثار فضول كثير من علماء الآثار من جميع أنحاء العالم، والذين توافدوا إلى الجزائر لدراسة وتحليل تلك النقوش العجيبة، لعل أبرزهم هنري لوت العالم الفرنسي المختص بتاريخ الشعوب، حيث زار عام 1956 للميلاد برفقته عدد كبير من علماء الآثار والجيولوجيا كهوف تاسيلي، والتقطوا العديد من الصور بالمعدات الحديثة كالتصوير والتحليل والمسح الذري. وقد أسفرت تلك الدراسات عن نتائج أذهلت هؤلاء العلماء، حيث أجمعوا على أن عمر تلك النقوش هو نحو 30,000 عام، وهذا ما ينقض الادعاء بأن التاريخ الإنساني لأقدم حضارة بشرية بدأ منذ منتصف القرن السادس قبل الميلاد، مما أثار الكثير من التساؤلات والنظريات التي حاولت الوصول لتفسير الكيفية التي وجدت بها نقوش تثبت بأن من نقشها على درجة كبيرة من التطور الحضاري ربما لم يصل إليها الإنسان في عصرنا الحالي. ومن أشهر تلك النظريات نظرية الفضائيين القدامى. يزعم أنصار هذه النظرية بأن كائنات ذكية من خارج كوكب الأرض قامت بزيارة الأرض في العصور القديمة وفي فترات ما قبل التاريخ، وقامت بالتواصل مع البشر القدامى. ويشير أنصار هذه الفرضية إلى أن تلك الاتصالات كان لها الأثر الأكبر في تطور الثقافات البشرية والتقنيات المستعملة، خصوصاً أن بعض الآثار والرسوم المشابهة قد عثر عليها في أماكن وحضارات مختلفة على مر العصور في كوكب الأرض، مثل حضارات الفراعنة في مصر، وحضارة البابليين في العراق، وحضارة المايا في البيرو. نظرية أطلانتس المفقودة. يتبنى المتشككون في نظرية الفضائيين القدامى نظرية أخرى تقول بأن تلك الرسوم تعود إلى سكان قارة أطلانتس المزعومة التي ذكرت لأول مرة على لسان الفيلسوف أفلاطون عندما تحدث عن زيارته إلى مصر، وقد سبق لنا الحديث عنها في فيلم وثائقي سابق على قناتنا. نظرية حضارة قديمة كانت موجودة بالفعل. نسب أصحاب هذه النظرية النقوش إلى حضارة قديمة كانت بالفعل موجودة في تلك المنطقة، وقد وصلت من التقدم والتطور إلى درجة كبيرة قبل أن تندثر لسبب أو لآخر، ولم يدون ذلك تاريخياً. وقد تم تفنيد النظريات الثلاث دون التوصل إلى حقيقة نقوش ورسوم كهوف تاسيل العجيبة التي سجلتها منظمة اليونسكو عام 1982 في قائمة التراث العالمي كإرث حضاري أصبح على قوائم المزارات والمعارض السياحية العالمية. ويشكل الموقع أكبر متحف للرسوم الصخرية البدائية في كل الكرة الأرضية، وقد تم إحصاء أكثر من 30,000 رسم تصف الطقوس الدينية والحياة اليومية للإنسان الذي عاش في هذه المناطق، مما ينبهنا ويجعلنا نتخيل كيف كانت هذه المناطق القاحلة العقيمة تعج بالخضرة والحياة. تابعونا في الجزء الثاني، والذي سنتناول فيه اكتشافات تاريخية تنسف المزاعم التاريخية لمن يحصرون الحضارة البشرية في كونها بدأت منذ 7,000 عام، ولكن من جانب تقني قد يكون أكثر تطوراً مما هو عليه الآن في الحضارة البشرية المعاصرة.